السلام عليكم، مساكم الله بالخير. اليوم عندي فيديو جديد وهو طريقة تلميع الأنوار الأمامية بالطريقة الصحيحة والطريقة الاحترافية والشغل النظيف المرتب. أول شيء طبعا نحتاج الأدوات اللي نحتاجها، أدواتها بسيطة. أول شيء مهم دريل كهربائي، يعني متعدد السرعات، يعني احنا نحتاج سرعة من 800 ار بي ام إلى 1200 ار بي ام. طبعا دريل كهرب سلك مباشر كهرب او الشحن، بس اهم شيء يكون سريع يعني. وطبعا نحتاج الكت حق التلميع. هذا الكت طبعا فيه كامل متكامل. اللي موجود داخل الكت طبعا اول شيء هذه اللي تركب في الدريل هنا، اللي تركب هنا ونشد عليها عشان التلميع. طبعا اسفنجة هذا اخر شيء نستخدمها. طبعا هذه صنفرة ناعمة حق انوار، هذه حق انوار وليست زي الصنفرة العادية اللي نشتريها من محلات الصنفرة. هذه صنفرة مقاس 800، هذه الأخيرة طبعا اللي راح نستخدمها. في صنفرة 500، هذه نبدأ في هذه طبعا، راح نبدأ في هذه لين خلاص. بعدين هذه الأخيرة، بعدين هذا البولش نحطه على الأنوار. طبعا هذا بولش هنا، ونستخدم معاه اسفنجة هذه عشان يعني الشغل الأخير. عاد هذه مادة اليوفي اللي هي مانعة بالله من الشيطان، اللي تمنع الشمس انها تأثر في القزاز حق الانوار. نبدأ الشغل العملي بعد شوي ان شاء الله، ونبدأ التصوير. طبعا هذه الانوار اللي راح المعها وراح اصورها لكم اليوم طريقة التلميع. هذه طبعا هذه الآفار، هذه يحتاج لها تلميع. طبعا الخدوش مو باينة في التصوير، خدوش كثيرة، آثار السافي. فطبعا أول شيء بنسويه الحين احنا نحمي البدي كامل عشان الدريل ما يخدشها، عشان الصنفرة ما تخدش البدي. فبنغطي النور هذا والثاني ونبدأ الشغل إن شاء الله. تشوفون لازم حماية للبدي، هذا بعد ما ركبناها لكم زي ما شفتوا في الفيديو. الطريقة هذه عشان نحمي البدي من الخدوش. طبعا راح أبدأ أنا بصنفرة مقاس 800، لأن الأنوار عندي مهي محتاجة تلميع كثير. هذه 500 طبعا، هذه 500. طبعا بالنسبة للأنوار حقي هذه تعتبر خشنة مرة، فراح أبدأ ب800. إذا ما نفعت مقاس 800 راح أرجع لل500. طبعا نحتاج موية مع فيري، موية عادية مع فيري عشان ترطيب، عشان نرطب الصنفرة ونرطب النور، عشان ما تصير الخدوش عميقة مرة. طبعا هذه مقاس 800، الصنفرة مقاس 800 راح نبدأ فيها الحين بس. طبعا هذه النتيجة بعد تلميع بمقاس 800. طبعا الحين لين باقي فيه موية هنا، فإذا نشفت الموية راح يكون مضبب النور كامل،
راح نعطيها الوجه الأخير. الصنفرة الناعمة مرة مقاس 3000، وبعدها راح نعطيه إن شاء الله بالمعجون حق التلميع ونكمل لكم إن شاء الله. طبعا الحين تقريبا الوجه الأخير حطينا عليه طبقة واكس اللي هو الملمع الأخير، ونعطيه الحين بالدريل إن شاء الله وسفنجة هذه، ونشوف النتيجة. بعدين ما نفع في مادة ثانية اللي جاية مع الكت راح استخدمها إن شاء الله. طبعا هذه النتيجة النهائية للتلميع. انتهينا من النور هذا، وتشوف الفرق بين النور هذا والنور الثاني. هذا النور الثاني باقي ما بدأنا فيه. راح اوريكم، بترك لكم صورتين قبل وبعد عشان تشوفوا الفرق.